كفو هنتو. كلب واحد. ايوه هذا جايين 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 جايين. ايش فيك مات ولا لا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا شباب في مقطع اليوم. الأمانة أنا وهنتر كنا نريد نجرب الثلاث أطوار الجديدة اللي نزلتها اللعبة تقريبا الأسبوع الماضي، والمهمات هذيك مثل ال co-op اللي نزلناها قبل فترة في القناة، كانت 4 مهمات نزلت مع اللعبة، ولكن الحين ضافوا 3. يوم جينا بنجربهم طحنا على هذا الطور، صراحة ما كنا نعرفه، Classic Special Ops. هذا الطور يا جماعة الخير جبار، والاختلاف اللي فيه انه هنا بس شخصين، وال co-op المعتاد كان يمديك 4 اشخاص، فكنا نبحث على شخصين ونلعب مع ناس ما نعرفهم، ولكن هذا الطور بس انت وخويك. والحلو في الموضوع انه ال mission بسيط، بس يقول لك روح خذ 3 لابتوبات من base العدو واطلع. اللي يتعبنا في هذا ال mission في حاجة اسمها Jäger. ال Jäger هذا اكيد يعرفونه اللي شاف المقاطع الماضية ال co-op، يا رجل tank ما يموت. وهذا المقطع بحط لكم اياها في الخلفية، راح تشوفون قوة ال Jäger وشلون نشبلنا بالهليكوبتر حتى ما قتلناه. والله والله ما يموت، والله ما يموت، والله ما يموت. وعلى طار الهليكوبتر، في ال mission هذا الحلو في الموضوع ان انتم الشخصين يمدي واحد منكم انه ياخذ الهليكوبتر ويغطي اللي هي chopper، ويغطي من فوق، وخويه يصير يمشي وياخذ اللابتوبات من تحت وانت تغطي من الجو. او برضو على كيفكم اذا حابين تلعبون انت وخويك مثلا، تنزلون مشاه وتاخذون اللابتوبات وتغطون البعض وتمشون. راح اترككم مع المقطع تشوفون المعاناة صراحة اللي مرينا فيها، وان شاء الله المقطع ينال اعجابكم. اهم شيء لا تنسون زر ال like يا جماعة الخير، ونشوفكم ان شاء الله على خير. استمتعوا بالمقطع. غير ال pistol، حط بداله شيء ثاني. شوف يسارك هنا. ايوه يا شيخ، في SMG. ايوه يا شيخ، خلاص. تعود. Holy shit، في خلاط. خلاص خلاص، وخر مني وخر مني، ما يحتاج chopper، ما يحتاج. بسم الله، لا اله الا الله. ايش فيهم ذا؟ يا كثرهم والله، يا كثرهم. لا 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 الله يا اخي، والله مسخرة ذيك. خلاص اجل امسك السيفار انت. طيب والله كلاسيك جميل ترى. SMG و shotgun سريع سريع. اوه نسيت C4. يلا يلا. انا ما كنت، انا امحار امحار مع رمزي يا اخي. حسيت اني خفيف كذا، تركض خفيف وتطلع خفيف. خلاص خلصوا. يلا دز يا اخي. والله اخذت ال sentry. لا لا ما خلاني اخذ. اوه رصاص رصاص، نسيت ما اخذ رصاص. دقيقة دي. رصاص هنا في aim. انا بدخل والله ما نيد الكلب. انا امه. انا بمسك الدرج قبل لا نطلع ناخذ C4 وسنسرات. ال sensor، خذت sensor من تحت؟ خلنا ناخذ sensor ونمشي. خلاص بنزل. ما اخذ ليش؟ sensor على frag. يلا نجهز. يلا. الله يستر. نتقدم. يلا قدم. حط ازرع C4 راسك ورا. هذا اجى ولا لسه؟ انت ما انتبه تراهم كثير. حاول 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 ترجع انتبه. انا بحاول اسوي C4 وليزر. يمكن لازم نقدم شوي. لا عشان العن الذين. ايوه هذا جاي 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 دقرا جاي. حطيت اغراضك. ما مات ما مات ما مات النحشة. ما مات، يخرب بيتهم ما ماتوا. اخذ الزيادة من وين من وين؟ من نفس الغرفة قبل شيء، بس خلاص بروح اخذ الهليكوبتر. ما يتفلشون. اشغلهم اشغلهم. فجرت واحد باقي له شوي. واحد باقي شوي. يا ولد انا بموت بموت بموت. تكفى. تكفى. ايش فيك؟ مات ولا لا؟ ايش فيك؟ ايش فيك تضحك؟ ها؟ مات ولا لا؟ اي بس لازم نرجع ناخذ ال C. انتبه من ال RPG ات. والله RPG ات تطيح يعني. حلو الحين يقول لي راح ال extract. اوف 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 اوف, أوف. فزع يا ولد فزع. Solid copy. Here's the intel to prep for exfil. انا كيف انزل؟ ما اتوقع لازم تنزل. وين بالضبط؟ فجرت. لا هنتر تكفى. هنتر الله يرحم والديك مش دبابات كثرها. دبابات. إيه، Holy خل shit. داخل. طيارتنا جت ولا لا؟ ايوه اسمع صوت طيارة. هلا والله هلا والله يا تكفى. سالفة. Mission accomplished. GG. يا الله يا الله المعاناة، وربي يمكن محاولة رقم 100 اقسم بالله بدون اي مبالغة. يوه ما كان بيجيني النوم اذا ما خلصته.